السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تفضل أخي، ماذا وراءك؟ ماذا ورائي؟ لا أحد يا أختاه. لا، فأقصد شنو عندك؟ تحكينها بالفصحى. أي نعم. حلوة حلوة الفصحى، يمكن أنت من قبل ما تحكين الفصحى ترى بيتكم جمل. أخي أرجوك أني صايمة. شلون شمطي الجزر؟ تقبل الله الطاعات، تقبل الله الطاعات. أختي العفو، بس عندي هاي المعاملة. لحظة لحظة، هاي دلو تتصل. دلو هذا اسمها لو طايح منه حرف. ألو، هلو دلو، شلونك حبيبتي؟ مشتاقت لك موت. أقول لك شنو رأيك بالحلاوة اللي دزيت لك إياها البارحة؟ فدوى لقلبك. طبعا هاي الحلاوة تعبتني من البارحة بالليل بالسحور أسوي بيها لحد اليوم الفطور. شو القضية؟ نزلة محرك هي حلاوة. تردين مقادير؟ لا عيني، لا، هذا سر المهنة. خلي العالم تاكل، تبوقن من اليوتيوب وتفكر على الوادم. ماذا قلت؟ كلا يا أختي، أنا لم أحكي. ها حبيبتي، اوه يعني شلبتي اللي تردين مقادير، جاي يقول لي سر المهنة. اعطيني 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 اعطيني. الو، ها دلو، كتبي يمك، كتبي 4 قلاصات من الطحين مع 3 من النشا الابيض. ماذا فعلت يا رجل؟ اعطيها مقادير حلاوة قريش يا معودة، دي مشي معاملتي الله يخليك. الو، ها حبيبتي اسفة، يلا كتبي يمك 3 ملاعق كاستر زائد ملعقتين سكر، تخليهن بلتر ماي وتخوطين القدر وتنتظرين ربع ساعة تكون الحلاوة جاهزة. okay، يلا حبيبتي bye. تفضل اخي. خل تستوي الحلاوة وناكل سوا بعد. طبعا حلاوتي كل من ياكل من عندها يتخبل من طعمها. انا تخبلت منك قبل لا اذوقها. يعني تصور كل شوي وحده تخابر علي تريد المقادير. طبعا. لحظة لحظة. الو، هلو دنو. نوبه دنو، نوبه دلو، شو مصعبه حروف الجر؟ شنو عيني تبدين المقادير؟ طيني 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 خذ المقادير. ها دنو، اخذ المقادير من دلو، ومن تخلصين خابري على هندو، هم انطيها المقادير. عوفوا منال العالم، عوفوها عوفوها. انت باي حق ترد على صديقاتي؟ يا حق يا حق، كملي معاملتي، انت مو صايمه، حليل صيامك. وانت شنو شايفني عيني ماكله شاربه؟ هسه الا ماكله وشاربه، مو جاي تشتغلين وعمل عباده، ما يصير هيك قاعدة توزعي لي مقادير الحلاوة وعارفه التمن يحترق، المراجع يحترق، الا عمل عباده، من تمشين امور الناس وتسهلين عليهم، لك بيها ثواب عظيم. جيبي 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 جيبي، كتبي 4 هذا ولد يمكن يريد مقادير الباكي. الو، هذا عصام زوجي. الو، ها عصام، اوقف عيني خلنا افهمك، هذا مراجع عندي عصام. انت سويت هذا عصام زوجي هسه يجي ويسوي لنا مشكلة. قلت كان يمكن ناسي الجنسية مالتي، معاملتي بها نقص، اروح بس انطي هاي الورقة العصام. هاي شنو هاي؟ مقادير الطلاق.